ودي ريح كيما راك، ريح. السلام عليكم خوتنا الجزائريين داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم رانا في الصبحة، الصبحة صغيرة ورجالها قويين. رانا نبنوا في واحد المسجد في سبيل الله. هم جماعة مطوعين اللي هنا، ربي يحفظهم ان شاء الله والله يطول في عمرهم. وقال لك من بنى بيتا من بيوت الله بنى الله له بيتا في الجنة. رانا نطلبوا من أهل الخير داخل الوطن وخارج الوطن، رانا نبنوا في واحد المسجد في الصبحة. أهل الخير اللي عندهم الرزق الله يزيد لهم رزق على رزق إن شاء الله، باه تعاونوهم. رانا نبنوا في هذا المسجد باه تعاونوهم في سبيل الله. ها هنا المسجد، اللي يقدر يعاون به جات بالدراهم، بالحديد، بالسمة، بالرملة، بال gravier، اللي تقدر عليها عاونهم بها. رانا نبنوا في بيت الله وان شاء الله ربي يحفظكم. وهذا فيديو من عند الشيخ محمد النافي يبلغ كاع الشعب الجزائري داخل الوطن وخارج الوطن، 58 ولايه. رانا في الصبحه، والصبحه رانا نبنوا فيها في مسجد. نطلبوا من اهل الخير يعاونونا فيه برحمه الوالدين، والله يرضي عليكم الوالدين والله يطول في عمركم. رانا نبنوا في هذا المسجد وهذا بيت الله، يساعدنا كاع ونصلوا فيه كاع، ويصلوا فيه كاع تاع البقعه اللي راهم ساكنين لهنايا. وماذا بكم نزيد نقدم لكم واحد من الجماعه يزيد يخبركم نيشان البلاصه exacte. شكون هو اللي نقدمه يتكلم؟ الحاج. انا شنو نقول لك؟ قول لهم على البلاصه وين وعاونوا، رانا نبنوا في مسجد عاونونا. شوف واحد. الحاج عدا. الحاج عدا، الحاج عدا تكلم. السلام كلمة عليكم. الحاجة لا لا، دي حاجه تاع خير، سبحان الله. لا، المسجد راه جاي في الحي الشمالي لبلديه الصبحه، حي اول نوفمبر، من جهه les bâtiments تاع 56 و les 40، وقدامكم قدام البحر و même اللي يبيع الكازوز. ايوه، الله يبارك. الكوجي اللي يبيع الكازوز. الاهم قدر المستطاع، الحديد اللي كان 12 14 16، اللي يقدر لا بغات يجيب لنا barre يخلصوا يجيبوا لنا هنايا. رانا قريبين ان شاء الله نديروا ال dalle. مستحقين من المحسنين والمتطوعين والمعاونين وكل يحضروا لنا هنا، يعاونونا به اللي كان. بارك الله فيكم. يقدروا عليها. الله يحفظكم ان شاء الله. هذو راهم متطوعين وراهم يبنوا في بيت الله، وراه يقول لكم ودي عاونونا باللي تقدروا عليها. لا بغى اشكارها السمه ربي يجازيك عليها. هذا بيت الله راهم يبنوا فيه الرجال الزينين هنا، الله يحفظهم ان شاء الله. الحاج قول لهم كلمه. شنو نقول لهم انا؟ بارك الله فيهم ويعاونونا. الله يحفظك ان شاء الله. امين ان شاء الله. صح. ايوا، ها وين هي المسجد؟ déjà راهم داروا ال plateforme التحتانيه وكاع وهي واجده، هم جابوا لهم ال parpaing لهنايا. ايوا، وها وين هي، الله يبارك، هم داروا له ال dalle تاعو التحتانيه وراهم يسقموا فيه. شي خاصهم الاعانه، خاصهم الاعانه باه يعاونوهم باه يكملوه. ايوا، كلا اللي يقدر يعاونهم في وجه رب العالمين عندك اجر كبير عند رب العالمين، والله يدخلكم الجنة الرضوان ان شاء الله. احنا رانا نطلبوا في اهل الرزق اللي عندهم الدراهم وعندهم الرزق، الله يزيد لهم رزق على رزق ان شاء الله. الله يجعل ربي يغنيهم ويدخلهم الجنة فردوس ان شاء الله. رانا نطلبوا منكم باه تعاونونا في هذا المسجد، بيت من بيوت الله. اللي يحب الله سبحانه عز وجل والنبي صلى الله عليه وسلم يتكل على رب العالمين ويتصل بهذه البقعه. راهم قالوا لكم البلاصه وين في الصبحه و exacte البلاصه. اتصلوا بينا لهنايا، اللي تقدروا عليها عاونونا بها. اللي عنده الدراهم يعاون بالدراهم، واللي يبغي يجيب الحديد والسيمه والرمله وال gravier فالمرحبا به. جمعة التبرعات عندنا الجمعة هذه ولا الجمعة الجاية إن شاء الله، مسجد أبو بكر الصديق الصبح. قال لك التبرع عندنا الجمعه هذه. الجمعة هذه ولا الأخرى؟ الجمعه هذه ولا الاخرى بغا يتبرعوا في المسجد وينو؟ المسجد اسمه أبو بكر الصديق. مسجد ابو صافي بكر. يديروا له كاع يلموا له كاع في الولاية تاع الشلف. يلموا له كاع في الولايه تاع الشلف في المساجد من الجمعه هذه والجمعه الاخرى. ماذا بكم اللي يبغي يدير الخير، الخير مليح، وربي يجازيكم ان شاء الله، والله يحفظ كاع اولاد الجزائر. وما تنساوش هذا بيت الله. نعرف انا شي ناس راهم يخسروا دراهم في الملاهي، في الملاهي بال20 بال30 بال100 مليون. ماذا بك هذوك الدراهم اخسرهم في بيت الله باه تستفاد بالجنه. الاخره خير من الاولى. احنا رانا نديروا ملمه لهذا المسجد لوجه الله باه نكملوه للشعب الجزائري والشعب تاع الصبحه باه يولوا يصلوا ان شاء الله بربي فيه، نعبدوا الله سبحانه عز وجل. وما كاش اللي ما يحبش يعبد الله سبحانه عز وجل، وما كاش اللي ما يبغيش الجنه. وهذا dédicace من عند الشيخ محمد الناف. الله يحفظكم ان شاء الله والله يطول في عمركم، ووقفوا معنا وقفه تاع رجال. وهذا بيت الله، وبيت الله راكم تعرفوا بيت الله، اللي يدير حاجه في بيت الله يسيبها غدوه يوم القيامه. ربي يغفر لكم ذنوبكم. ويرزقكم ويرحمكم برحمته الواسعة ان شاء الله. هذا dédicace من عند الشيخ محمد النافي، بلغكم الف سلام والف قبله، وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر، والله ينصر القدس ان شاء الله. السلام عليكم. الورد يلقى الورده.